ليلى محمد فوزي الشهيرة بليلى فوزي ولدت في تركيا جميلة الجميلات، هنا مع شقيقها سعيد وشقيقتها هالة أول أزواجها عزيز عثمان، ده كان بيعقبرها بحوالي 30 سنة واتجوزته بإلحاح من والدها. عارفين هو مين اللي قال بطلوا ده واسمعوا ده في لعبة الست؟ وتوفي بعد أيام من طلاقها حزنا عليها. زواجها التاني كان من أنور وجدي ورفقته في مرضه بعد 4 شهور من الجواز، وكان عيان جدا وللأسف توفي أيضا. وليه صورة نادرة للزوج الأول والتاني مع بعض. بعد كده الزيجة التالتة كانت من المذيع جلال معوض، واستمر الزواج 37 سنة وتوفي برضو. هي حضرت وفاة التلات أزواج ولم تنجب أبناء، وبعد كده توفي عن عمر 86 سنة الله يرحمه.